عسلامة. عسلامة. هاي حلقة جديدة. أي. احكي لي، قولي اللي تحب عليه. اليوم جينا لبيبي. توحشتها برشا البلاصة وحبيت نجيها. يا أخي جيتها وبالحق لقيتها أحسن من الإقبال ولقيتها باهية على الآخر. ننصحكم تجيبوا صغيراتكم باش يجوا يلعبوا ويتفرهدوا ويدللوا عليكم شوي. باهي، انت صغيرة شو ما جبتيهمش؟ وينهم خواتك؟ احكي لي كيفاش قطعتي وخليتيهم. أنا حبيت نمشي لبيبيلو. حبيت يعني نمشي لبلاصة هكا فيها بحر و piscine. يا أخي باقل زعما نهز زينب. يا رب ان شاء الله يا اخي انت دقيت الباب، انا فيسا هزيت ال sac ومشيت، قلت لي هاي زينب اطلعي. وال sac حاضر من البارح؟ حاضر من البارح. يعطينا plongeon 1 2 في ال piscine هذيك، 1 2 3. هكاك يعمل plongeon، هذيك اسمها plongeon. plongeon هيا فيسا على راسك هذيك كيما نتاع بك. 1 2 من غادي من غادي من غادي، هاي تو على راسك. 1 2. مالا زينوبة، هاي شلون طيبتينا اليوم فطور؟ هاي جا نطلعو. هاي هاي امشي. احلى زينوبة واحلى ناس. اوه ملا qualité وملا سوا وملا دنيا. الله غالب الله غالب. انا حبيت نجيبه راني زايد، اما زايد مريض ولا ايه؟ ها؟ صحيح؟ دنيا. حبيت نجيب زيدون، انا حبيت نجيب زيدون، اما زيدون شبيه؟ مريض. باه يقول لي هذا، احكي لي على زيدون كيفاه؟ زيدون ها؟ قريش بتوجع فيه. ها؟ ما حبيناش نجيبه خاطر. باه هذا زايد مريض وديد. شنو ما وديدو علاه ما جبتيهوش؟ عليه؟ قلق. يقلق كيفاش يقلق؟ يعوم على روحه وينقص شيخ على من الجو على روحه، علاش باش يقلق؟ هي خطرت لك. خطرت لك هكاك. كيما هما عملوا الفازة ومشوا وحدهم لل parc وعملوا زليج وما هزوكش. ها؟ انت حبيتي ترجعي الفازة. عندك message تحبي تقوليه لهم؟ شنو؟ لا تحكي لي، لا تحكي معايا، لا تحكي علي. ايش معناه؟ ما تحكيش، لا تحكي لي، لا تحكي معايا، ما تحكيش علي. اهلا وسهلا. شنو الدنيا اليوم؟ شنو دنيتنا اليوم؟ ملا زينوبة وملا زينوبة وملا زينوبة وملا هيا. أحلى زينوبة. ملا زينوبة ملا زينوبة. أنا راني حبيت نجيب وليداتي، حبيت نجيب المدام، أما زينب خالتي نحب نمشي وحدي، خاطر هما مشاو وحدهم. علاه ما جبتش خواتك معاهم؟ هما مشيو ال parc وحدهم، رجع بالبازا. وكل اليخت بتاع زينوبة.